وبسأل سؤال، أنا عملت إيه؟ أنا عملت إيه؟ 10 سنين إزاي؟ واليوم نحن هنا في عنبر خاص سمي على اسمنا، عنبر فتيات تيك توك بحبس القناطر للنساء في مصر. بطلب منافس او محارب او مقاتل، انا شفت ناس بتخلد تكتوا ما طلعوش من البيضة وشوفتوا على سلاحات مليون سلاح لك يتعبى اي حتة عدي التحدي. رموز بتقولي لي دول متضررين، ما كنتش قدام المحكمة ليه؟ نرقص ونغني ونكسب المال أيضا، لما لا؟ طالما وسائل التواصل وخاصة تيك توك منصتنا للشهرة الصاروخية والكسب الخيالي. مالكيش بديل منجا يا بلدي تزعل في بودي. ينقلب الدهر علينا، وإذ بمنصات المحاكم لا تشبه منصة تيك توك. سؤال، أنا عملت إيه؟ أنا عملت إيه؟ 10 سنين إزاي؟ واليوم نحن هنا في عنبر خاص سمي على اسمنا، عنبر فتيات تيك توك بحبس القناطر للنساء في مصر. هو لسان حال فتيات اصطلحت مصر على أن تسمي قضيتهن قضية فتيات التيك توك، فمن جمعتهن منصة موقع التواصل الاجتماعي تيك توك فرقتهن زنازين إحدى عنابر سجن النساء بمصر، بعد أن صدر ضدهن أحكام بعضها نهائية وأخرى أولية. التهم بحسب القضاء المصري مثبتة، وتبدأ من التحريض على الفسق والفجور ونشر صور وفيديوهات غير لائقة، وصولا لاتهامات بالاتجار في البشر، إذ أن اسمي حنين حسام ومودة الأدهم باتا على كل لسان في مصر، ويتصدران الترند على مواقع التواصل في كثير من الأحيان، حتى وصلت شهرتهما لبلاد الغرب، عندما طالبت جمعيات حقوقية بإلغاء أحكام القضاء ضدهما، كما اعتصمت نساء عاريات في باريس تطالب بالإفراج عنهما. فالفتاتان آخر عنقود قضايا فتيات التيك توك المثيرة للجدل، باتهامات وضعتهما خلف القضبان لسنين تصل حد 10، وعلى رأسها استدراج فتيات قاصرات عن طريق منصات التواصل الاجتماعي ومنها تطبيق لايكي. كما تضمنت الاتهامات استغلال فتيات التيك توك لطفلات في أنشطة منافية للآداب مقابل تلقي تحويلات بنكية من إدارة التطبيق، ما يعني أن التهم تتضمن اتجارا بالبشر ودعارة لقبها البعض بالافتراضية، وهو ما قالت حنين حسام إنها لا تفهم معناه أصلا. مين؟ تاجرت في مين؟ أنا معرفش الكلمة دي أصلا، كبيرة أوي. ولكن لم تكن هذه القضية الأولى التي تتهم فيها حنين ومودة، الطالبتان الجامعيتان اللتان ألقي القبض عليهما عام 2020 بعد الحكم عليهما بالسجن لعامين بتهمة التعدي على قيم الأسرة المصرية، لكن المحكمة عادت لتبرئهما مطلع عام 2021، وأخلي سبيل حنين في فبراير، بينما ظلت مودة خلف القضبان على ذمة التحقيقات، حتى تبين لها أنها لن تخرج قريبا بعد إدانتها في قضية الاتجار بالبشر. الجدل لم يتوقف بين داعم لفتيات التيك توك على أنهن مجرد فتيات كن ضحية التضييق على الحريات، ومحاولة السلطات المصرية فرض وصايتها على مواقع التواصل وتخويف روادها، دون إغفالهم الدخول بتفاصيل قانونية تتحدث عن أن لا أدلة أو شهادات الشهود تدعم تهمة الاتجار بالبشر في القضية، بينما يسوق مؤيد الأحكام ضد فتيات التيك توك الكثير من الحجج والمبررات، بينها أن الفتيات ارتكبن خطأ أخلاقيا بلا حدود بعد أن أوقعن الضرر على مجتمع بأكمله بمحاولة جر فتيات قاصرات للعمل تحت مسمى مذيعات، ولكن بهدف إغراء شبان وجذبهم مقابل المال، مع الإصرار على أن القضية أخلاقية وليست سياسية. ورغم أن اسمي حنين حسام ومودة الأدهم أخذ القسط الأكبر من الاهتمام الإعلامي، إلا أن قائمة قضية فتيات التيك توك القابعات خلف القضبان تتسع لأسماء كثيرة، ومن أبرزهن
حنين حسام، الفتاة ذات 19 عاماً، وقد حكم عليها بالسجن المشدد 10 سنوات. بداية أزمة حنين كانت مع نشر مقطع فيديو تطلب فيه من الفتيات إنشاء حسابات على تيك توك وفتح الكاميرا والدردشة لايف مع بعض المستخدمين. ودي وظيفة اللايفات، أنا باخد سالري وحضرتك بتدخل تتفرج عليا مقابل إن أنا برفع له اسم ابليكيشن وبشهره، مع تقديم وعود للفتيات بالحصول على مقابل مادي قدره 36 دولارا ويصل إلى 3000 دولار وفقا لحجم التفاعل مع فيديوهاتهن. عشان كده أنا عملت وكالة على لايكي. من أول القبض بيكون من أول 36 دولار لحد 2000 و 3000 دولار. ما أثار البعض ضدها ممن تقدموا ببلاغات بحقها قبل القبض عليها وتقديمها للمحاكمة، حيث تقضي حاليا حكمها في سجن النساء بالقناطر ضمن عنبر سمي عنبر فتيات التيك توك. مودة الأدهم، وتبلغ من العمر 22 عاما، فيما وصل حكمها ل6 سنوات سجن بعد إدانتها بتهم حنين ذاتها، وأهمها الاتجار في البشر جراء نشرها فيديوهات على تيك توك تظهر فيها بملابس وصفت بالجريئة، ما حدا بالأمن المصري القبض عليها واتهامها بالتعدي على المبادئ والقيم المجتمعية. وبحسب أوراق القضية فقد اعترفت مودة بالتهم الموجهة إليها وبررتها بحاجتها للمال. سما المصري، ما زالت هذه المرأة الأربعينية تقضي عقوبتها بالحبس 2 داخل أسوار سجن القناطر بملابس الحبس البيضاء بعد إدانتها في قضية تحريض على الدعارة والفسق والفجور عبر منصات التواصل، إضافة لسب وقذف الإعلامية ريهام سعيد ومرتضى منصور الرئيس السابق لنادي الزمالك. شيري هانم وابنتها زمردة، صدر الحكم بالسجن 6 سنوات على الأم و5 على الابنة في قضية أسالت الكثير من الحبر وأثارت الجدل بعد القبض على شريفة رفعت المعروفة إعلاميا باسم شيري هانم وابنتها نورة هشام وشهرتها زمردة إحدى أشهر فتيات التيك توك. التهم الموجهة للأم والابنة شملت خدش الحياء العام وانتهاك حرمة حياة المواطنين والاعتداء على قيم المجتمع بنشرهما فيديوهات تتضمن إغراء بالدعارة وممارسة الرذيلة وتسهيلها. ريناد عماد، تقضي فتاة التيك توك ريناد ذات 27 سنة واسمها الحقيقي منة الله عماد حكمها بالسجن 3 سنوات خلف قضبان سجن النساء بعنبر فتيات التيك توك بتهمة التحريض على الفسق والفجور إثر تقديمها فيديوهات اعتبرها القضاء المصري خادشة للحياء. كما تضمنت أوراق المحكمة اعتراف ريناد بممارسة الدعارة بمقابل مادي إضافة للترويج لبعض شركات تسويق الملابس والأحذية. هدير الهادي، بعد أن ألقت قوات الأمن القبض على هدير الهادي ذات 23 عاما في شقة بمنطقة حدائق أكتوبر، أصدر ضدها القضاء حكما بالسجن 2 بتهمة نشر صور وفيديوهات خادشة والاعتداء على قيم الأسرة المصرية بعد عرض محتوى مصور مخل بالآداب العامة على تيك توك. منار سامي، تواجه منار سامي ابنة محافظة كفر الشيخ وعمرها 30 سنة الحكم بالسجن 3 سنوات بعد إدانتها بتقديم فيديوهات خادشة للحياء من خلال حسابيها على موقعي إنستغرام وتيك توك تتضمن بحسب أوراق القضية مواد إباحية بهدف ممارسة الدعارة. وأنت، هل تعتقد أن فتيات تيك توك المصريات لم يرتكبن ما يستحق معاملتهن كالمجرمين وأنهن ضحايا تضييق السلطات المصرية للحريات على منصات التواصل، أم أنك تؤيد أحكام القضاء المصري وترى أنهن أسأن حقا لقيم المجتمع ويعملن على نشر الرذيلة فيه؟